السلام الخوت، مرحبا بكم في فيديو جديد في قناتكم اكزرسيس ماتكو ال. اذا من بعد ما شفنا الحصه الاولى اللي درنا فيها واحد الريزومي بالنسبه لسيري نيميريك، اليوم غادي نبداو بالتمارين. اليوم غنشوفوا اول تمرين في السيري اللي كاينه في صندوق الوصف. هذا التمرين هذا اللي قال لك ديتيرميني لا ناتور دو لا سيري دو تيرم جينيرال يو لي ان. نبداو باول سيري نيميريك اللي التيرم جينيرال ديالتها يو لي ان كتساوي لنا هي جوج ان ناقص 3 مقسوم على 3 ان ناقص جوج. مزيان، حيت هنايا ان اكبر من او يساوي واحد، يعني لا سيغي نيميريك ديالنا هي لا سوم من ان اكبر من او يساوي واحد ديال او لي ان، ولا هي لا سوم من ان كيساوي واحد حتى بلوس لانفيني ديال او لي ان. كتبها كيما بغيتي. اذا خصنا نشوفوا هادي واش كونفيرج ولا ديفيرج. اول حاجه كنتاكد من الليميت باش نشوف داك الكونديسيون نيسيسير دو كونفيرجون واش محقق ولا لا. حيت الا كانت الليميت كون ان طون بلوس لانفيني ديال او لي ان كتخالف زيرو، اذا هاد السيري نيميريك دو تيرم جينيرال او لي ان مالها راها ديفيرجون. هذا هو الكونديسيون نيسيسير دو كونفيرجون. ما كانش نطبق هذا، كنمشي نشوف لي كريتير ولا كنشوف داك لي سيري دو ريفيرونس، يعني رايمان لا سيري هارمونيك وكاينه السيري جيومتريك. اذا بالنسبه للليميت نحسبوا الليميت. اول حاجه الليميت كون ان طون فيغ بلوس لانفيني ديال سويت او لي ان هي الليميت كون ان طون فيغ بلوس لانفيني. شنو هي او لي ان؟ هي جوج ان ناقص 3 مقسوم على 3 ان ناقص جوج. هنا ممكن نعمل ب ان الفوق والتحت، ما كاين حتى شي اشكال. يعني هي الليميت كون ان طون فيغ بلوس لانفيني ديالاش عمل ب ان الفوق، يعني ان عامل. من عملت هنا ب ان بقات جوج، وهنا من نعمل ب ان غتبقى ناقص 3 على ان. هادشي كامل مقسوم على ياش عمل ب ان لتحت ان عامل. هنا 3 ان من عملتي ب ان بقات 3 وناقص جوج من تعمل ب ان تولي ناقص جوج على ان. الليميت كون ان طون فيغ بلوس لانفيني ديالت هاد ناقص 3 على ان زيرو، والليميت كون ان طون فيغ بلوس لانفيني ديال ناقص جوج على ان بلوس لانفيني زيرو، وهنا ان مع ان مشات. اذا شنو غتبقى ليا؟ غتبقى ليا هي جوج على 3. اذا بالنسبه لليميت كون ان طون فيغ بلوس لانفيني ديال او لي ان كتساوي لنا جوج على 3. كاين اللي يقول لي هنا كان مباشره تقول يعني اكبر درجه على اكبر درجه وتختزل ب ان مع ان تبقى جوج على 3. نقول لك هذه سويت نيميريك ماشي واحد الفونكسيون، حيت الفونكسيون اي كتكون عندك واحد الفراكسيون راسيونيل ديفيني على ا كدير اكبر درجه على اكبر درجه وما كاين حتى شي اشكال. ولكن هذه سويت نيميريك، يعني ركز كتعامل ب ان تخدم الطريقه بحال هكا، لا حتى شي طريقه ديال لي فراكسيون راسيونيل غادي يضرب لك عليها. اذا بالنسبه لنا هذه هي الليميت كون ان طون فيغ بلوس لانفيني ديال او لي ان. اش كتلاحظ؟ انها كتخالف زيرو. اذا انطلاقا من الكونديسيون نيسيسير دو كونفيرجون ما لا سوم من ان اكبر من او يساوي واحد ديال او لي ان اي ديفيرج. مزيان، اذا مال هاد السيري نيميريك دو تيرم جينيرال او لي ان راها ديفيرج. علاش؟ حيت الليميت كون ان طون فيغ بلوس لانفيني او لي ان كتخالف زيرو. تخيل معايا يكون ساوات زيرو ما نقدرش نحكم داك الساعات، ما نقدر نقول والو، ولكن بما انها كتخالف زيرو فراه هي مباشره ديفيرجون. مزيان، اجي ندوزو دابا لثاني سويت نيميريك ولا لثاني السيري نيميريك دو تيرم جينيرال او لي ان. حتى هنا اكبر من او يساوي واحد. او لي ان شنو عطاها لينا بالنسبه للثانيه؟ عطانا او لي ان هي الان ديال واحد زائد واحد على ان. مزيان، هنا غادي نوريك اكثر من طريقه كيفاش، حيت انا دابا بانت لك اكثر من طريقه. هنا لاحظ معايا، الا بغيتي تخدم انت شنو كتعرف؟ كتعرف باللي او فوازيناج ديال زيرو ان الان د واحد زائد اكس ايكيفالون ا اكس. هادي فين؟ او فوازيناج د زيرو. لاحظ معايا واحد على ان، هاد واحد على ان مين كيكون ان طون فيغ بلوس لانفيني فواحد على ان فين طون فيغ؟ طون فيغ زيرو، ياك؟ حيت واحد على بلوس لانفيني زيرو. كاينه ولا ما كايناش؟ اذا ممكن نطبق هادي على واحد على ان، وهنا بلاصه زيرو ندير بلوس لانفيني حيت واحد على بلوس لانفيني زيرو، وهنا ندير واحد على ان. كاينه ولا ما كايناش؟ اذا بالنسبه لنا حنايا لاحظ معايا بلي الان ديالت واحد زائد واحد على ان وفوازيناج بلوس لانفيني راه ايكيفالون واحد على ان. فاش كتفكرك هادي كتفكرك في السيري هارمونيك. كاينه ولا ما كايناش؟ يعني لا سوم من ان اكبر من او يساوي واحد، هذه هي السيري ديالت واحد على ان، هذه هي السيري هارمونيك. السيري هارمونيك مالها ديفيرجون. اذا بالنسبه ليا هاد لا سوم من ان اكبر من او يساوي واحد ديال واحد على ان هذه كي دايره ديفيرجون. علاش؟ حيت هذه هي لا سيري هارمونيك.
كاينه ولا ما كايناش؟ السيري هارمونيك مالها راها ديفيرجون. وكنعرفوا باللي الا كانت اي ان ايكيفالون واحد سويت اخرى راه عندهم لا ميم ناتور، يعني هذه ديفيرجون حتى هذه ديفيرجون. اذا شنو لقينا باللي اي ان مالها ولا لا سون هنا نقولوا الوغ، يعني عندهم لا ميم ناتور، يعني هذه ديفيرجون فحتى هذه غادي تكون ديفيرجون. هنا الوغ شنو لا سون من ان اكبر من او يساوي واحد ديال اي ان مالها راه هي ديفيرجون. صافي راها متباعده. وحنا حلينا التمرين بجوج سطوره بالنسبه ليكيفالون. اجي نشوفوا دابا الا بغيت نخدم طريقه ثانيه. شنو هي الطريقه الثانيه؟ هي الحساب، حيت ملي كيكون عندك الالان والحساب حنا نوصلوا ليه نشوفوا شي حاجه اللي غتكون معقده يعني في الحسابات ديال الصوم، حيت بعض المرات كيحطهم لك في ليكزامان كيقول لك حسب هاد لاصوم. غنشوفوا الحالات الممكنه اللي تحط واللي تحط بحالها في ليكزام. اذا بالنسبه لنا نجيو نلعبوا شويه على اي ان. شوف اي ان شنو هي الان د واحد زائد واحد على ان. واحد اللي هي المقامات هي الان ديال ان زائد واحد على ان. هنا غير واحد التذكير بسيط الا عقلتي معايا. شنو هي الان ا على بي؟ هي الان ديال ا ناقص الان ديال بي. يعني الان ديال ان زائد واحد على ان شنو هي؟ هي الان ديال ان زائد واحد ناقص الان ديال ان. ودابا غير شوف معايا، الا وضعتي التسويت هذه هي اي لي ان. لاحظ معايا، الا وضعتي هذه هي اي لي ان، هذه وضعتيها اي لي ان، هذه غتكون اي لي ان موان زا. ولكن الا وضعتي هذه اي لي ان بلس ان فهذه راه هي اي لي ان. كتلاحظ معايا الا كانت اي لي ان هي الان ديال ان، اذا شنو هي اي لي ان بلس ان؟ بلاص ان غندير ان بلس ان، يعني هي الان ان بلس ان. اذا هذه هي اي لي ان بلس ان وهذه هي اي لي ان. اذا بالنسبه لي هنا غادي نقول لي اون بوز ان اي لي ان كتساوي الان ديال ان. الوغ شنو اي لي ان بلس ان هي الان ديال ان بلس ان. اذا بالنسبه لنا حنا هنا كان خصني نوضع نسميها شي حاجه ثانيه، مثلا نسميها في لي ان، حيت اي لي ان هي مسمين هنا، يعني هذه هي في لي ان بلس ان. مزيان. اذا هاد اي لي ان هذه شنو هي؟ راه ما هي الا في لي ان بلس ان موان في لي ان. كاينه ولا ما كايناش؟ اذا اي لي ان ما هي الا في لي ان بلس ان موان في لي ان. حنا دابا نجيو بالعقل. شنو هو لا سون؟ حنا من باديه من ان اكبر من او يساوي واحد، يعني من ك كيساوي واحد حتى الان ديالاش ديال اي كا. حنا كنعرفوا باللي لا سيري نيميريك ديال ك ولا من ان كيساوي واحد. هادي راه شفنا هاد السون بارسيال، العلاقه ديال السون بارسيال مع السيري نيميريك شفنا في الحصه السابقه في الريزومي. يعني من ان كيساوي واحد حتى بلس لانفيني ديال اي لي ان شنو هي الليميت من ان طون فيغ بلس لانفيني ديال السون بارسيال من ك كيساوي واحد حتى الان ديالاش ديال اي كا. اذا انا نحسب داك السون بارسيال ومن بعد نحسب الليميت، هذاك هو داك لا سيري نيميريك شحال كتساوي. اذا بالنسبه لينا حنايا لاحظ معايا هاد لا سوم هذا شنو هو لا سوم من ك كيساوي واحد حتى الان ديال ديال في لي ان بلس ان. هنا بلاصه ان غندير ك حيت دابا ك هي اللي ولات كتبدل، يعني ديال في ك بلس ان موان في ك. مزيان. يعني هذه باديه من واحد حتى ان. هذه ممكن انت تنشرها وممكن تزيد تلعب عليها شويه. كيفاش؟ اذا هنايا لاحظ معايا غادي نفرق عليهم، يعني غتولي لا سوم من ك كيساوي واحد حتى الان ديالاش ديال في ك بلس ان، وهنا ناقص لا سوم من ك كيساوي واحد حتى الان ديال في ك. الا بغيت هاد ك بلس ان تولي هي ك، صافي تولي ك. نسميها ك بريم في الاول ومن بعد نسميها ك. اذا هنايا ك بلس ان غنحطها هي ك بريم. اذا اون بوز ك بريم شنو هي ك بلس ان. يعني انطلاقا من هنا الا بغيت ك شنو غتكون هي ك بريم موان زان. مزيان. حنا نشوفوا من كانت ك كتساوي واحد، من كانت ك كتساوي واحد كتولي ك بريم كتساوي ك بريم هي واحد زائد واحد اللي هي جوج. ومن كانت ك هي ان شنو كانت ك بريم؟ ك بريم كانت هي ان زائد واحد، يعني هنايا تجي تعوض ك بداك الشيء هي ان زائد واحد. مزيان. وغنجي نطبقها على هذه. فلاحظ معايا هاد لا سوم ديال اي ك، لا سوم من ك كيساوي واحد حتى الان ديال اي ك اش غيساوي لي؟ هو لا سوم من ك كيساوي واحد حتى الان ديالاش، ولا هنا غادي تبدل غتولي ك بريم الخوت حيت هي الاولى غتولي ك بريم. لاحظ معايا هي لا سوم من ك بريم. دابا هنا المساحه عاوتاني
لا سوم من كا بريم شحال كتساوي من باديه كا بريم. كا بريم من كانت كا كتساوي واحد فين مشات كا بريم؟ كا بريم مشات لجوج. ومن كانت كا كتمشي لان فين مشات كا بريم؟ مشات لان زائد واحد. ديالاش؟ ديال في كا زائد واحد. شنو هي كا زائد واحد؟ هي كا بريم، يعني ديال في كا بريم ناقص هاد لا سوم من كا كيساوي واحد حتى لان ديال في كا. شنو درت انا دابا؟ غير وليت داكشي اللي هنا لداخل هو نقصو داكشي اللي هنا لداخل، وحنا غنشوفو فين غنوصلو في الاخر. اذا غنمسح انا هادشي، المهم غنمسح هادشي. لاحظ معايا لا سوم من كا كيساوي واحد حتى لان ديال تي كا شنو ولا كيساوي ليا؟ هو لا سوم من كا بريم كيساوي جوج حتى لا سوم من كا بريم. ممكن كا بريم نعاود نسميها كا، ماشي مشكل، غير يبقاو لي بوغن كيما هو، ماشي كا القديمه، حيت كا القديمه كتبدا من واحد، كا الجديده كتبدا من جوج وكتوصل حتى لان زائد واحد. ديالاش؟ في كا ناقص لا سوم من كا كيساوي واحد حتى لان ديالاش؟ ديال في كا. هادشي اللي داخل هو نفسو هادشي اللي داخل. غير الملاحظه، لاحظ معايا هادشي اللي هنا كيبدا بجوج، يعني اصغر حاجه نبدا منها هي جوج، واصغر حاجه نوصل ليها هي ان. كاينه ولا ما كايناش؟ اذا اش عندي الان؟ خصني هنا نوصل غير الان، يعني هادي لاحظ معايا لا سوم من كا كيساوي واحد حتى الان ديال في كا اش كتساوي ليا؟ انا بديت من جوج، ما كاين حتى شي اشكال، ها هي من كا كيساوي جوج، ولكن خصني نوصل غير اصغر حاجه. شنو هي اصغر حاجه نوصل ليها؟ هي ان، يعني نوصل الان ديالاش في كا. انا وصلت الان، ولكن في الاول كانت واصله حتى الان زائد واحد، يعني وصلت الان ونزيد نعوض بان زائد واحد، يعني هنا نعوض بان زائد واحد اللي هي في ان زائد واحد ناقص هذه من باديه من واحد. لا انا بغيت تبدا من اكبر حاجه. شنو هي اكبر حاجه بدات بها؟ هي جوج، يعني هنا نعوض بواحد، ها هي في ان زائد لا سوم غيبدا دابا من اش؟ من جوج، حيت انا عوضت بواحد صافي، حيت هي كتبدا من واحد، ولكن انا عوضت بواحد زائد غتبدا من جوج، يعني من كا كيساوي جوج حتى الان ديالاش في كا. باش دابا ملي غتنشر هادي غتمشي مع هادي، يعني لا سوم من كا كيساوي واحد حتى ان ديال في كا اش كتساوي ليا؟ هي لا سوم من كا كيساوي جوج حتى الان ديالاش؟ ديال في كا زائد في لان بلس ان، وهنا ناقص شنو؟ في ان، وهنا زائد شنو؟ ولا ناقص، حيت هاد الناقص مع زائد ناقص لا سوم من كا كيساوي جوج حتى الان ديال في كا. فهنا لا سوم من كا كيساوي جوج حتى الان ديال في كا ناقص لا سوم من كا كيساوي جوج حتى الان ديال في كا، هادي مع هادي تختزلات. اذا بالنسبه لي انا هنا شنو ولا لا سوم من كا كيساوي واحد حتى الان ديال اي كا، لا سوم من كا كيساوي واحد حتى الان ديال اي كا شنو ولا كيساوي ليا؟ هو في لان بلس 1 ناقص في 1. وحنا خرجناه صافي، هادي خرجناه بالعلاقات، يعني هكا برهنتيلو انها كتساوي. ممكن دير حاجه ثانيه اللي كنا كنديروها قبل الباك، اللي هي داك العماره صافي. احنا وصلنا لهاد لاصون، اجي نعاودو نديرو بالعماره بالنسبه للناس اللي ما فهموش بهاد الطريقه هادي. مازال غادي نعاود نشرح هاد الطريقه ملي غنوصلو للكالكول ديال لاصون. اذا حنا شنو درنا؟ وضعنا ان هذه هي في لي ان وهذه هي في لي ان بلس 1. اذا بالنسبه لاصون من كا كيساوي واحد حتى الان ديال اي لي ان شنو ولا لينا؟ هو لاصون من كا كيساوي واحد حتى الان ديالاش؟ ديال في كا بلس 1 ناقص في كا، يعني ديال في كا بلس 1 ناقص في كا. مزيان، يعني بالنسبه لينا حنايا ملي غنعوضو هنا اول مره باش غتعوض بواحد، يعني غتكون هنا اي 1 ياك، هنا راه كا عفوا حيت كان كتبدل، غتكون هنا اي 1 اش كتساوي ليها؟ غادي تعوض هنا اي 1 حيت هذا عباره على واحد الصوم. خلينا نفرقوه هنا احسن، هانتي نفرقوه هنا غتولي لا الصوم من كا كيساوي واحد حتى الاش حتى الان ديال اش؟ ديال في كا بلس 1 ناقص لا الصوم من كا كيساوي واحد حتى الان ديال اش؟ ديال في كا. شنو غيوقع هنا؟ غادي تبدا تعوض صافي. غتعوض اول حاجه بواحد ياك، غتعوض اول حاجه بواحد. اجي من هنا لا الصوم من كا كيساوي واحد حتى ان ديال اي كا. هنا غادي ندير طريقه التعويض. عوض المره الاولى تعوض بواحد، يعني في ديال واحد زائد واحد اللي هي في جوج، زائد المره الثانيه باش تعوض بجوج، يعني في جوج زائد واحد اللي هي في ثلاثه ياك، في جوج زائد واحد اللي هي في ثلاثه، زائد غتبقى ماشي حتى لواحد اللحظه تبغي تعوض بان. غنقول لك انا ما تعوضش بان، عوض بان موانزه ياك. ان موانزه هي اللي قبل من ان، ها ان موانزه
ها ان بلس 1 ماشي بهذا الترتيب ياك، حيت الاعداد صحيحه طبيعيه 1 2 3 4 مثلا هذه هي 3 هذه 4 هذه 5 صافي. اذا انت تعوض ب ان موان 1 يمكن لك يعني هذه قبل منها يعني غتعوض قبل منها بهذه، عوض ب ان موان 1 في ديال ان موان 1 بلس 1 هي في لي ان زائد غتعوض باش ب ان، حيت اخر حاجه توصل ليها بعدا هنا هي ان، غتعوض ب ان في ديال ان زائد 1 هي في ان زائد 1. مزيان. هنا ناقص، لاحظ معايا تما كاين واحد الناقص، الناقص ها هي فتح القوس. هنا تعوض باش تبدا تعوض بواحد يعني في ديال واحد زائد المره الثانيه تعوض بجوج يعني في بجوج زائد غتبقى ماشي تعوض اخر مره باش تعوض بان، ها هي في لي ان. اذا غتشوف العوامل المشتركه ما بين هادشي اللي الفوق وهادشي اللي تحت باش تختزل هنا. لاحظ معايا هنا كاينه في واحد، هنا الفوق ما كايناش في واحد، اذا هذه ما عندكلاش داكشي المشترك. هنا كاينه في لي ان بلس 1، هنا ما كايناش في لي ان بلس 1، كاينه في لي ان. ولكن الا لاحظتي هنا كاينه في جوج في 3 حتى في لي ان، يعني هذه ها هي هنا وها هي كتبان لي هنا. اذا شنو وقع مع هذا الناقص؟ هذا اللي كاينه هنا مع هذا اللي كاينه هنا مشات، فشنو يبقى لي لا سوم ديال تيكا، لا سوم من كا كيساوي 1 حتى الان ديال تيكا. هنا الفوق شنو يبقى لي؟ يبقى لي غير في لي ان بلس 1، وهنا لتحت شنو يبقى لي مع ناقص هي ناقص في 1. ولاحظ معايا بالطريقه اللي درت في الاول، هذيك الطريقه اللي غنبقاو نخدموا بها دائما، والطريقه ديال انك نشرتيهم يعني انت اختزلتي داكشي اللي يتختزل مع بعض، وهي نفس الطريقه غير هنا بحال اللي نشرتي وصافي. صافي هي في ان بلس 1 ناقص 1. ما علينا، اجي دابا حنا خصنا المهم نشوفوا واش هي كونفيرجون ولا ديفيرجون. هنا استعملنا السون بارسيال، اذا هنا احنا وصلنا لان شنو؟ لان لا سوم ديال يو كا من كا كيساوي 1 حتى ان ديال اش؟ ديال يو كا راه هو في لي ان بلس 1 موان في 1. شنو هو في لي ان بلس 1؟ راه هو ال ان ديال ان بلس 1. وشنو هو في لي ان؟ حيت في لي ان حنا ها هي هذه هي في لي ان وهذه هي في لي ان بلس 1. خصنا دابا في 1. شنو هو في 1؟ غادي تعوض ب ان باش بواحد يعني ناقص الان ديال واحد، والان واحد شحال هو؟ زيرو. صافي هذا زيرو. اذا شنو هو لا سوم من كا كيساوي 1 حتى الان ديال هاد يو كا اللي هي الان د 1 زائد 1 على ان، راه ما هو الا الان د ان زائد 1. هذا هو السوم بارسيال، هذا كيتسمى بالسوم بارسيال كما شفنا الحصه السابقه. دابا بغينا نشوفوا لا سيري نيميريك شحال واش هي كونفيرج ولا ديفيرج من بعد الكالكول ديال داك لا سوم. اذا لا سوم هنا من ان كيساوي 1 حتى بلس لانفيني ديال اش؟ ديال يو لي ان. شنو قلنا هي ليميت كون ان طون بلس لانفيني ديال اش؟ السوم بارسيال، يعني لا سوم من كا كيساوي 1 حتى الان ديال اش؟ ديال يو كا اللي هي ليميت كون ان طون بلس لانفيني ديال اش؟ شنو هي لا سوم من كا كيساوي 1 حتى الان ديال يو كا؟ هي الان ديال ان زائد 1. وهذا بلس لانفيني راه هو بلس لانفيني، الان بلس لانفيني هو بلس لانفيني. اذا لاحظ معايا بلي سوات ليا هاد لا سوم ساوى بلس لانفيني، دابا لقينا النتيجه ديالو. اذا شنو؟ اذا راه ديفيرج. اذا شنو هو نفس النتيجه اللي شفنا من قبل انطلاقا من الايكيفالون. اذا بالنسبه لنا شنو؟ لا سوم من ان اكبر من او يساوي 1 ولا من كا كيساوي 1 حتى بلس لانفيني ديال تشبيه ان، مال هذا اي ديفيرج. وهكا حنا بيناه بطريقه ثانيه. مزيان. الوقت 13 دقيقه مزيان. اذا نشوفوا دابا بالنسبه للسويت الثالثه حتى هي نشوفوها. اذا هادو كانوا جوج الطرق اللي شفنا بها هاد السيري نيميريك دو تيرم جينيرال يو لي ان. نشوفوا دابا السويت الثالثه اللي هي يو لي ان 3. يو لي ان اش كتساوي ليا؟ هي الاكسبونونسيال ديال ناقص جوج ان. هنا ان اكبر من او يساوي زيرو. هنا راه ضروري كتاكد في الاول من داك الكونديسيون نيسيسير. في هذا اللي قبل نسينا ما تاكدناش، حيت اصلا كنتي حسبتي ليميت في بلس لانفيني ديال الان د 1 زائد 1 على ان. شنو هي الليميت في بلس لانفيني ديال هذه؟ في بلس لانفيني زيرو، اذا هي الان د 1 والان د 1 هي زيرو. اذا ما يمكن لي نقول والو بالكونديسيون نيسيسير، خاصها تكون كتخالف زيرو باش نقدر نهضر. اذا انت هنا نفيريفيو الكونديسيون نيسيسير. الا جيتي هنايا دو كونفيرجون، الا جيتي حسبتي ليميت كون ان طون بلس لانفيني اكس بو ناقص جوج ان، هاد ناقص جوج ان في بلس لانفيني هي موال لانفيني الاكس بو موال لانفيني زيرو.
اذا ما يمكن لي نقول والو بالكونديسيون نيسيسير دو كونفيرجون. هنا نجيو حنا كنعرفوا بلي او عدد يساوي 1.73 يمكن ياك عدد. اذا هذه يمكن لي نوليها على شكل اش؟ على شكل عدد على بويسونس ان. هذه شنو هي؟ هي داك السويت جيومتري. اذا بالنسبه لهذه ها هي يولي ان غنخدم عليها شويه. يولي ان هي الاكس بود ناقص جوج ان. شنو هي الاكس بود ناقص جوج ان؟ هي الاكسبونسيال ناقص جوج الكل على بويسونس ان. وشنو هي الاكس بود ناقص جوج؟ هي واحد على الاكسبونسيال او كاري. هادشي كامل شنو؟ على بويسونس ان. ولاحظ هذه راه على شكل داك سويت جيومتري. صافي سويت جيومتري. هنا عدد هنا البويسونس ان. قلنا حنا باللي لا كونفيرجون ديال واحد السيري جيومتري فوقاش كتكون كونفيرجون؟ الا كان هذا العدد هذا اللي مداخل لا فالور ابسولي ديالو مالا راه اصغر من واحد. حنا كنعرفوا باللي او اكبر من واحد حيت هو 1.73. اذا بالنسبه ل او كاري غيكون كبر من واحد او كاري اللي هو واحد. يعني هنا واحد على او كاري غيكون صغار من واحد على واحد اللي هو واحد. اذا شنو لقينا؟ لقينا باللي واحد على او كاري راه صغار من واحد. بما انه صغار من واحد اذا هذه راه عباره على واحد السيري جيومتري. صافي ها هي بين قوسين غنقولوا بلي هي سيري جيومتري. اي داك الغيزون ديالها اللي هو واحد على او كاري مالو لا فالور ابسولي ديالو راه صغار من واحد. لا فالور ابسولي ديالو لا هو كنديروا لا فالور ابسولي هي الا كان سالب يعني راه اصغر قطعا من واحد. بما انه اصغر قطعا من واحد شنو يمكن لي نقول؟ لا سوم من ان اكبر من او يساوي شنو؟ اكبر من او يساوي 0 ديال بي ان. هذا مالا راه اي كونفيرج. بما ان الغيزون ديالو صغر قطعا من واحد لا فالور ابسولي ديال الغيزون ديالو صغر قطعا من واحد راه كونفيرج. اذا هذه بالنسبه للسويت رقم 3. ندوزو للسويت رقم 4. بالنسبه للسويت رقم 4 بالنسبه للربعه شنو عطاونا؟ يولي ان. يولي ان كتساوي لنا ناقص واحد على بويسونس ان مضروبه في 3 مقسومه على اش؟ على جوج أس ان زائد جوج. هنا ان اكبر من او يساوي 0. هنا لاحظ معايا باللي كاينه ان لتحت على بويسونس ان لتحت ولا بويسونس ان الفوق. يعني ممكن نخدم عليها شويه تولي على شكل سيري جيومتري. اذا بالنسبه ليا هنا يولي ان الفوق ناقص واحد على بويسونس ان مضروب في داك 3 والتحت عندي جوج على بويسونس ان بلس 2. هنا عندي جوج أس كا زائد بي. شنو هي؟ هي جوج أس كا جوج أس بي معروفة هذه. يعني جوج أس ان زائد جوج شنو هي؟ هي جوج أس جوج في جوج أس ان. هي جوج أس جوج في جوج أس ان. يعني هادشي اش كيساوي ليا؟ هنا 3 على ياش؟ على جوج أو كاري اللي هي 4 مضروبة فاش؟ ناقص واحد أس ان على جوج أس ان هي ناقص واحد على جوج الكل أس ان. ولاحظ معايا هنا باللي هادي راه وليت على شكل واحد السيري جيومتري. حيت السيري ولا سويت جيومتري يولي ان كيفاش كتكتب؟ على شكل ا. حنا السيري ندوي على السيري حيت السويت هاد ا خصو هو الريزون. ما علينا. السيري جيومتري كتكتب على هاد الشكل ا فاش؟ في داك كي على بويسونس ان. قلنا فوقاش كتكون كونفيرج؟ الا كان شنو؟ الا كان لا فالور ابسولي كي اصغر قطعا من واحد. فكنهتموش بأ نهائيا كنشوفو غير هادي شحال. اذا بالنسبه لنا هنايا يولي ان لاحظ معايا باللي يولي ان ها هي ايطان سويت جيومتري. الا بغيت نفسر ليه جيومتري الوغ لا سوم ان اكبر من او يساوي 0 ديال يولي ان ايطان سيري جيومتري اي لا فالور ابسولي ديالها الغيزون ديالها اللي هو ناقص واحد على جوج. كنعرفوا واحد على جوج صغر من واحد وهذه راه بلا فالور ابسولي. لا فالور ابسولي ناقص واحد على جوج هي واحد على جوج راه اصغر قطعا من واحد. بما انه اصغر قطعا من واحد شنو؟ راه هاد السيري جيومتري هاد السيري جيومتري ملا راه كونفيرج. اذا هنايا الوغ لا دونك هاد لا سوم من ان اكبر من او يساوي شنو؟ اكبر من او يساوي 0 ديال يولي ان اي كونفيرج. اذا اليوم في هذه الحصه بالنسبه للتمرين واحد شفنا 4 ديال لي سيري نيميريك. في الحصه المقبله غادي نشوفوا الربعه اللي بقاو صافي باش كنقسموا الخدمه وما يجيوش الفيديوهات طوال بزاف. اذا الى حصه مقبله ان شاء الله.